Hi بنات، شخباركم؟ توني قاعدة بكلمكم عن هال palette من أوفرا. تخيلوا يمكن ما صورت لكم إياه قبل هالمرة وايد، بس هال palette من وهو على تسريحتي في النص ما قاعدة استخدم غيره ولا قاعدة ابطل palette غيره. يعني هذه كل ال palette ات هني والله ولا ابطلها. هذا صرت احبه بالسموكي بهالالوان، احبه بالوان الصبح، يعني بلشر في بودره صفراء حق تحت الحاجب او تحت العين، الالوان ال orange اذا تبين look الصبح خفيف وايد حلو، وال contour وال highlight. ما ادري اذا still موجود ولا لا، بس بنات هذا اتوقع اذا خذيتوه خلاص حتى في السفر، يعني الالوان الاساسية كلها فيه، وحتى اللمعة والبلشرات وايد حبيته ترى. يلا مشوا يا ابو واتراجع بكلامي. نمات الهوى. يا اسوي مغربي سريع ب Spa and Health. يا هلا. سووا لي قهوة عربية بسرعة، لازم golden brown، هذا مو أي أحد. كل ما تشوفوني أصور لكم Golden Brown أكون جايبة لكم offer عندهم. Golden Brown مسوين خصم 210 ريال، الثلاث علب ب 210 ريالات، تقدرون كلكم تاخذون ثلاث علب وتفرزنونها تحطونها بالفريزر مثل ما أنا أسوي، يعني أحب آخذ لي وأحط لي بالفريزر متى ما اشتهيت طلعت وسخنتها. طبعا ايش كثر اعشقها، بسوي قهوتي التركية وبحط لي. بس حبيت اقول لكم ان التوصيل ترى يا بنات ويا شباب مجاني حق كل مكان، يعني حق الرياض كلها، الرياض بس التوصيل مجاني. الحلو طبعا عقب ما تحطون لكم الكمية اللي تبونها تقدرون تخزنونها بالفريزر، كل ما تبون تطلعون لكم شوية وتسخنون. شوفوها من داخل شلون تجيب العافية، تذبح. أبي أسوي حركة. سمعي، أبي أحرق هذا بنار. تعرفين تشبين تهفينه قبل لا أحترق؟ استغفر الله. يلا والله ما هفي، ما حرق، الله يخليك. انت حاطه النار على ريلك ترى، بتحرقين ريلك. لا لا نطري، يلا بسم الله. بسم الله. امل امل امل، لحظة دقيقة خلينا نشوف النار هذه شلون. ايش رايك؟ بس انا اقترح اقتراح. شنو؟ انا احط النار وانت تشوفين. لا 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 تحطين النار وايد قريب وخريها. يما يا راح احرق. يما يما بسم الله. الحين شي صار؟ وخري. شلون نلصقها؟ لا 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 تخافين لا تخافين، وخري وخري. يما لا وايد قريب. لا تخافين لا تخافين. انا لا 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 لا, لا. عروجي.